السلام عليكم. اليوم اشتي أتكلم في موضوع مهم، وهو احترام القواعد وقواعد الاحترام. خلوني أشرح. مثلا عندما نتعلم أي لغة أجنبية لازم نتعلم قواعدها. مثلا بالعربي لا نقول السيارة جميل، لأن المبتدأ هنا مؤنث، فالخبر لازم يكون مؤنث. هذا تعلمت في السنة الأولى في جامعة النهرو في الهند. بس في اليمن تعلمت حاجة مهمة، أن قواعد الاحترام أهم بكثير من احترام القواعد. أحكي لكم القصة. لما رحت اليمن كنت عازب، بعد 2 سافرت الهند وتزوجت ورجعت إلى اليمن مع الأهل. يوم كنا كذا ماشيين في الجامعة، قابلت المدير. بعد السلام والبوسة اليمنية سألني كيفك يا دكتور، وكيف الأولاد، مرتاحين في اليمن؟ فأنا استغربت، قلت أنا لسه تزوجت قبل شهر وكذا، كيف يسألني عن أولادي؟ فكرت هو مش مركز، فقلت له يا أستاذ أنا ما عندي أولاد، أنا لسه تزوجت. فقال لي أنا عارف، وشرح لي أن اليمنيين من باب الاحترام، احترام المرأة، ما يسألوك كيف زوجتك، هذا يعتبر عيب. في اللغة الإنجليزية عادي جدا تقول How is your wife؟ بس أعجبني صراحة، أعجبني هذا الأسلوب الراقي للستر والحجاب.